مرحبا بكم الناس الكل. اليوم احنا هزيناكم السكرة ريزيدونس مزيانه برشا بيان غاردي اي سيكوريزي فيها اس بلس 3 في البروميير ايتاج. دونك الاس بلس 3 نتاعنا في السوبرفيسي هي نلقاوها 165 متر كاري في صالون كبيره بالكدا معها تيراس دو شامبر كوشي سويت بارونتال سال دو كويزين بيان ايكيبي ومعاهم دونك سال دو بان كوليكتيف. نبداو الفيزيت نتاعنا بالصالون سباسيو بالكدا الحق واسعه فيها بي فيتري من غاديكا تخرجنا على تيراس فوازيناج على وسط الريزيدونس وزاده على الكياس ونلقاو فونيتر من هوني زاده كبيره الومنيوم اون بلون ستوري الكتريك. نلقاو زاده سيكوريتي من هوني دونك كان عندنا صغار ولا حاجه ما يصير لهم حتى شيء كان طلوا ماك تعرف الصغار كيفاش يبداو يلعبوا كل. دونك نلقاو عندنا زاده الشفش سنترال انستالي لي كليماتيزاسيون كيف ستاف ديكوري افيك دي سبوت ليد اي كاش لوميير والكارلاج نتاعنا نلقاوها ماربر تيلا. دونك هكايا نكونوا كملنا صالون باش نتعدى بكم للكويزين. حبيت قبل نتعدى نوريكم الفازه الموجوده لهنايا هذه هكا كومينيكونت ما بين الصالون والكولوار اللي يزل للكويزين. دونك بالحق نجموا نستعملوه هكا بوغ ديكوراسيون اكسبوزي الحاجات ديكوراتيف نتاعنا اون بوا مارون حلو برشا. نتعدى بكم توا للكويزين تشوفوها معايا نلقاوها بيان ايكيبي كيما وريتكم السيباراسيون والديكوراسيون من غاديكا. زيد عندنا البورت كوليسونت هذيا محليها لابورت هكايا كلاس برشا فيها ديكوراسيون. ونلقاو الكويزين تاعنا ايكيبي باغ اوت وبلاك فو يافي بلوزيور تيروار كيما قاعدين تشوفوا هكا فوالا. وعندنا زاده بلوزيور زيليمون من هوني ومنا دونك واسعين بالكدا بالحق يعرفونا الحاجات اللي نستحقوهم الكل. الفوغ زاده اوركستري موجود شوفاج سنترال انستالي وعندنا ميم البري انستالاسيون تاع التلفزيون. بورت صغيرونه من غاديكا تخرجنا لي سيشوار بورت الومنيوم بلون. عندنا فونيتر زاده بجنبها صغرونه. فوالا سي تو بور الكويزين تاعنا اللي ما ناقصها حتى شيء. كملتوا شفتوا السالدو بوغ انفيتي تويكا باش نتعداو للبارتي نوي. نبداو البارتي نوي نتاعنا بسويت بارونتال. نلقاو اول ما ندخلوا دريسينغ على كبر الحيط سباسيو بالكدا اوت ستاندين كولور مارون. ونلقاو الشامبر نتاعنا واسعه وزاويه بالكدا غراس للفونيتر اون الومنيوم بلون موجوده هوني. الفوازيناج نتاعنا دي فيلا هكا محليها الفيو على الكياس زاده. نلقاو الشامبر نتاعنا ايكيبي باغ ان شوفاج سنترال وكليماتيزاسيون ستاف ديكوري. وتوا نهزكم تشوفوا معايا السالدو اللي نلقاوها افيك كابين دو دوش. دونك الكابين نتاعنا تسكر هكا حاجه حلوه. ونلقاو دونك ان فاسكو بلون اليمون اون بوا وعندنا ميم اليمون تاع ميغوار الفوق من هوني وين نحطوا في لي زيتاج الحاجات نتاعنا. ونلقاو فونيتر بور لايراسيون. الكارلاج نتاعنا ماربرون بيج وعندنا زاده بارتيرون بيج. دونك هذايا بور السالدو اللي تابعه السويت. نجيو توا للشومبر كوشي نلقاوها سباسيوز بالكدا. عندنا بي فيتري ونا الومنيوم بلون من غادي الفيو بالحق محليها على الاخر على الكياس وعلى الفوازيناج نتاع فيلا اخرى مزيانه برشا هكا فيك بيسين وفيردور كولوراسيون ياسر تحفونا. نلقاوها من غادي. نلقاو زاده هوني شوفاج سنترال انستالي كليماتيزور كيف ستاف نتاعنا ديكوري والكارلاج نلقاوه ماربر تيلا. من هوني عندنا دريسينغ صغيرون كما شفتوا في البيت الاخرى نفس البرانسيب. دونك احلى حاجه في البيت اللي هي ضاويه ومجرها وفيها هكا ستيل هذيا نتاع بالكونات صغرونا بالحق مزيانه برشا. دونك سي لا ديرنيير شامبر كوشي اللي باش نشوفوها اليوم. نلقاوها سباسيوز من برانسيب الشامبر الاخرى ورايا فما دريسينغ زاده سباسيو بالكدا كنت نشوف فيه. ونلقاو زاده فونيتر الومنيوم بلون الفيو على الفوازيناج دي فيلا والكياس برينسيبال. نلقاو شامبر ايكيبي باغ ان شوفاج سنترال وكليماتيزور الكارلاج ماربر
الشامبر تاعنا والستاف نتاعنا ديكوري. كملنا شفنا لي شامبر وسويت بارونتال. تعدينا توا باش نشوفوا السال دو بان كوليكتيف، نلقاو فيها ان فاسكو بلون اليمون اون بوا من هوني سباسيو بالكدا بالكدا كيما تشوفوا. عندنا زاده ميغوار وميغ لهنايا الفايونس ديكوري محليها بالموزايك اي تو كومبينيزون دي كولور مزيانه انتر المارون والبيج. ونلقاو بينوار اون بلون سانيتير نتاعنا انكاستري، وعندنا فينيتر مزيانه بور لايراسيون. دونك مع هذا الكل ستاف نلقاوها ديكوري افيك دي سبوت. كملنا الفيزيت نتاعنا كنتو تشوفوا في ان اس بلس 3 موجود في البروميير ايتاج في ريزيدونس بيان غاردي اي سيكوريزي في سكرا. لومبلاسمون نتاعها طياره على الاخر. دونك نحب نفكركم اللي سوبرفيسي نلقاوها 165 متر كاري، فيه تيراس. الفيو نتاع التيراس تحل على الفوزيناج دي فيلا بريستيجيوز افيك بيسين وهكا ديكوراسيون مزيانه برشا، فوزيناج تحفون على الاخر. دونك هذايا الكل نلقاو معاها بلاس باركينغ في السوسول، ونلقاوها بشوم خيالي بالحق. كلمونا فرصه للعبيد اللي تحب الفرص جودي بيان، على خاطر معنا نحنا تلقاو كان لي زيكسكلوزيفيتي. دونك كالعاده نقول لكم تابعونا على الباج فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيليي، ومعنا نحنا انت تنجم تكون لو بروبريتير.